البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في هذه القناه. اليوم فيديو جديد غادي نديرو نصلحوا شويه السطح، غنصبغوه ونقادو الحلقات. المهم نحاولوا نبدلوا شويه الديكور. البنات بغيت غير نوريكم دابا الشكل ديالو حاليا من بعد قبل الاصلاح. بغيت نقول لكم هذا النعناع، زرعه خالتي النعناع. هذا شنو هو؟ خوخ شهديه. هيا وريضات. ودايره حتى السمان حتى هما كيبيضوا لينا، حقاش البيض السمان زوين مفيد للناس صحاب الحساسيه. نعناع كاين شي وحدين يبسوا كيديروا يعاودوا يديروا الزريعه. هذه الفلفله الحاره، الالوفيرا جوج انواع عندها. هما دابا وهذه الخزامه، وهذه السلميه ياك. ودابا هما كيخلطوا الجير. حنا نجيرو وهذا ما كان. المهم تابعونا غنوريكم شنو الافكار اللي غادي نديرو وكيفاش غنجيرو. البنات من بعد ما فزقات لينا كامله الجير، ودابا يا خلطناه درنا مع زيت الروميه اللي كنطيبوا بها. ودرت هذا اللون قياس ديال نص لتر ديال الزيت، ودرت هذا اللون وباكيه الملحه صافي. ودابا كنحاولوا نخلطوا. هيا كنبقاو نزيدوا اللون حتى كنحصلوا على اللون اللي بغينا. حنا زعما بغينا اللون بحال اللي كيكون في الشمال كيعجبنا. درنا النيله ما صدقات ليناش صافي، ودرنا ديال هاد الصباغه هادي. ودابا نبقاو نخلطوا حتى نشوفوا اللون اللي بغينا. البنات قبيله جالسه كندير فيديو زعما كنهضر معاكم، هو كاع ما كيتصور. خالتي سمحوا لي اليوم ما غاديش تهضر حقاش حلقه شويه عيات. مسكينه عيانه باغا تخمل صافي. دارت معايا النهار اللي غادي نديرو فيديو على السطح، واخا كاك مسكينه عيانه ما تقدرش تهضر معاكم. المهم هما دابا كيحيدوا المحاضر باش نبداو نجيرو السطح حيوطه وداكشي. وها نتوما معانا تدريجيا حتى نكملوا السطح ونشوفوا شنو غيعطينا في الاخر، النتيجه زوينه ولا خايبه. يلا نتلاقاو البنات. مشيت بدلت حوايجي، لبست هذه عارفه راسي غادي صافي غنرميها باش لا تقاصت شي حاجه تدبر راسها. المهم دابا غادي ندوز نجير.
حنا دابا صبغنا درنا يلا الكوش الاولى، مازال غادي نزيدو نعاودو باش يزيد يبان، وباقي مازال ما كملناش شي بلايص. صافي الحال بدا كيظلام. المهم ها السطح دابا باقي مرون، حتى الغدا عاد نكملو ان شاء الله. البنات من بعد ما جيرنا هذا هو اللون اللي حصلنا عليه. بغينا نحيو داكشي ديال زمان، فينا ما نجيبو صباغ وداكشي، ولكن قلنا علاش لا ما نديروش الجير طبيعي وداكشي القديم. وبما ان حنا كيحمقنا اللون ديال الشمال، وتحيه ليهم بزاف، كيحمقنا هذا اللون، ومنها درنا نشاط وضحك مع لوسي وخالتي وصافي، وبدلنا شويه المنظر. بغيت نقول لكم على الجير علاش درنا زعما الزيت والملحه، حقاش باش ما يخليناش داك هانتم كاع ما كيلصق في اليدين وفي الحوايج، واخا تسكاو عليه المهم على حوايجكم ما يخرجش داك الجير، ما يخرج لكم في حوايجكم. هانتم هادشي علاش درنا الزيت والملحه. ما غيرناش الديكور ديال المحابق، حقاش مازال خصنا نشريو شي محابق نتبدلو بحال هذا الشيء، هادو خصهم يتحيدوا. ومازال هذا الشيء غيتصبغ. كاين شي محابق انا عارفه سمياتهم، كاين شي حوايج ما عارفاهمش، بحال هذه السلميه، غارسه السلميه، الفليو، الشهديه، ها هي تبارك الله عاطيه، حتى هي غادي نبدلوا لها السطوله وداكشي. كاين النعناع العادي، وكاين النعناع العبدي هو مخلط. ليمونه، هذه ليمونه ماشي حامضه، النعناع العبدي. كاين هاد الغرسات عاوتاني. هادو كاين شي حوايج ما عارفاش انا سمياتهم. شوف هاد الوريضه شحال لوين ديالها غزال. شو هادو عاوتاني شحال فنين. كاين السمان، هما بيضوا لنا واحد البيضه تبان لكم، ها هي مزيان لصحاب الحساسيه واصلا بنين. هذا النعناع حتى هو صافي، وبحال هذا غادي تحيد حتى هي. كاين هاد الوريضه، كاين هاد الالوي فيرا، كاين هاد الوريضات، هذا النوع ديال الصبار. هذه الفلفله حاره، شو على اللوين عاطيه فيها. ومازال هي ما كرهتش دير بزاف د الحوايج بحقيقه، غير مازال باقي زاد شي تشريهم. هاد النوع ديال الالوي فيرا هادو قزبور غارسه، هي بحقيقه خالتي كتحمق على الغرس وعندها مع الغرس بزاف. وان شاء الله دابا نشاركوا معكم من غادي نبدلو عاوتاني الغرس وكيفاش كتغرس وشنو المواسم كل حاجه، وبزاف الافكار تعطيكم. مازال هاد الوريضات الصفراء عاد غادا تفتح. وقلنا اليوم علاش لا ما نديروش كاسكروط هنايا، نشوفوا نتمتعوا بهذا اللوين وهذا المنظر. ووجدنا على حساب العيد الكبير ان شاء الله نذبحوه هنا ونشويوه هنايا. وباقي اخترت الى رشقات لينا علاش لا نتعشاو حتى هنايا ونديروا كاسكروط. بما ان غادي يجيو لوسي ولوستي الله يجيبهم على خير، قررنا نجمعوه هنايا ومهم بدلنا المنظر. هذا مكان كنت ما كاين كاشه وداكشي، مع خالتي كتخمل كتصبن ماشي مشكل. صافي ودايره هي هاد الباج بحال هكايا على الشمس. صافي هذا مكان. يلا البنات، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش تخليو لي التعليقات ديالكم وديروا لي لايك، واللي مازال ما تابوناش يتابونا عندي في هاد لاشين. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى لكم امسيه سعيده. سلامه.